برحب مجددا بجميع المشاهدين مباشرة من بيروت. ضيفنا بهالساعة فنان ببداية طريقه الفنية، بيتميز بأداء الأغنية العربية الشعبية. بنت المدرسة هي الأغنية الأولى اللي شكلت انطلاقته بمجال الغناء والكتابة والتلحين. حاليا يقوم بالتحضير لإنتاج أعمال فنية خاصة وإطلاق أغنيات جديدة. برحب بالفنان علاء الجوهري، أهلا وسهلا فيك علاء. وبرحب أيضا بعزف الأورج داني خداج، أهلا وسهلا فيك معنا داني. علاء، يعني مثل ما سبق وقلت، انت بعدك يعني باول انطلاقتك الفنية، قد ايه صعب بالنسبة لشاب أكيد مثلك؟ هو صعب، بس اذا واحد عنده علاقات وعنده ناس بيعرفها وعنده الحمد لله وايمانه بربه بيوصله لكل شيء. طيب علاء، انت عم تكتب الاغنية الشعبية هيك القريبة من الناس، عم تختار عن قصد يعني هاللون هيدا؟ هي بتطلع معي كفكرة، بصير جسدها وبتطلع معي غنية يعني. طيب، ويعني داني اول شيء بدي اقول انه داني بتعزف على الاورج، انت عمرك 16 سنة، يعني بعدك قد ايه صار لك مبلش بالعزف على الاورج؟ شي سنة. شي سنة. طيب، وشو رايك باللون اللي بيأديه علاء؟ لا، كثير اغاني حلوة بيعملها، من كلمات وتلحين، يعني كثير ناجحة الاغاني. طيب، كلمات وتلحين ويعني صعبة المهمة كلها علاء بالنسبة لك؟ بس هي سبحان الله موهبة بتيجي مع الانسان بتنمى معه. طيب، بنت المدرسة هي اول اغنية لك، كيف استوحيت هالاغنية؟ في تجربه خاصة، يعني كان في بنت بمدرسة بتعجبك؟ مزبوط. او مزبوط، صار في اعجاب وكتبنا الغنية على انت كتبت الغنية على هالأساس. ولحنتها طيب، فينا نسمع المشاهدين الأغنية؟ okay. ماشي. قلبي يقول المدارس للعلم، وانا قلبي اللي علمته العشق والغرام، القلب سكنته. شو عملت فيي، شو عملت بنت المدرسة، يا عيني شاعي، يا عين، يا عيني دراسة. شو عملت فيي، شو عملت بنت المدرسة، يا عيني شاعي، يا عين، يا عين دراسة، يا عين كيف بدك بدك تدرسي، يا عين كيف بدك بدك تدرسي، وانتي عشقاني بنت المدرسة. طيب، رح تصور فيديو كليب لهالاغنيه؟ أكيد، أكيد. في فكرة معينة عند يعني؟ اكيد، انا بكتب storyboard بما انه انا مخرج انت كمان مخرج يعني؟ رح اسالك، دارس اخراج؟ اكيد. طيب، شو الفكرة؟ شو الفكرة اللي حاططها ببالك؟ الفكرة هي بتكون رجل متخفي بالدولة وابنه عنده متخفي بطاولة المدرسة؟ لا، بالدولة، بالدولة، وعنده ابنه عنده مؤسس عصابة بالمدرسة. إيه؟ وبتعجبه هالبنت، بحط عينه عليها وخلص بده اياها، يعني بده اياها. حلو. شو ما يصير يعني. طيب، وامتى رح تبلش بالفيديو كليب؟ ان شاء الله اخر الشهر اللي جاي بيكون الفيديو كليب معمول. طيب، يعني انت عم متكل على حالك بكل شيء علاء، يعني بانتاج عم تتحمل كل شيء لحالك. ايه. تكاليف الانتاج كيف عم تقدر تتحملها؟ تكاليف الانتاج يعني في عندي اصحاب وفي عندي ناس، يعني بتصير عملية كيف sponsoring خدمات، بما انه انا بشتغل marketing اكثر يعني شاب. داني رح يكون معك؟ داني ايه، اول استاذ معنا على طول معنا داني. شو بتعطيه دور بالفيديو كليب؟ بعطيه دور خصمه. طيب، في كمان عم تقوم، يعني عم تحضر هلا كذا عمل. أكيد. علاء. أكيد. شو عندك في هالسمرة الدلوعة، وفي شيء ثاني كمان عم تحضره؟ اكيد، في ثلاث، في غنيتين كلاسيك، في كلمة حزن وفي وحياتك، وفي غنية المذيعة كمان. غنية المذيعة. في غنية للمذيعات فينا؟ ليه للمذيعات تحديدا؟ لانه المذيعات حسيت مأكول حقهم وطلعت كفكرة يعني. ليه مأكول حقهم المذيعات؟ انه بحس انه المذيعات ما عم بيعطوهم حقهم مزبوط، ما حدا عمل لهم غنية بعد، حبيت انا اعمل، بحبش على الفكرة يعني. الغنية بتبقى قفشه وبيطلع يعني مثل هالاغاني اللي عم تطلع محمد اسكندر والاغاني اللي يعني عم نحاول نعمل شيء جديد. طيب، فينا نسمعها؟ ما في مشكلة. يلا. شو هالمذيعة ويلي شو فظيعة، شو هالمذيعة ويلي شو فظيعة، من بين كل المذيعات تلت كل الإذاعات، خلت قلبي دقات نار دقاته سريعة. شو هالمذيعة ويلي شو فظيعة، من بين كل المذيعات تلت كل الإذاعات، خلت قلبي دقات نار دقاته سريعة. احتلت النشرة الجوية وقلبي معيونها قضية، احتلت النشرة الجوية قلبي معيونها قضية، خلت قلبي دقاته نار دقاته سريعة. شو رأيك بهالأغنية داني؟ رائعة. حبيبي يا داني. شو حبيت فيها داني للأغنية؟ كلماتها، ألحانها؟ هو حب فيها إنه أنت موجودة يعني. إنه كمان أنت موجودة، عم بيوصفك يعني شو المذيعة. يعني إيه. الله يحميك يعني، إن شاء الله عليك. كثير. طيب الشباب كانوا حابين يسمعوا أي أغنية؟ فارس كرم. يلا شو بتسمعونا؟ ما عندي شيء. ريتني تنباك معسل التحريقين بأرجيلة، ومهما عنك اتوسل عن الجمرة لا تشيله. ريتني تنباك معسل لك تحرقين بأرجيله، ومهما عنك اتوسل عن الجمرة لا تشيله. من قلك من الحرق بخاف، تصلي النفس لا يوقف، والدخنة توصل عشفاف شفافك يا التسلمي ليه. طب علاء، انت بتفضل انه تكمل مشوارك الفني لحالك ويكون عندك انتاجك الخاص، او انه يكون في عندك شركة انتاج تدعمك؟ بس اكيد الواحد بحب يكون في عنده ناس وراه يدعموه، شو اسمه، لان مشوار الفني كتير صعب. اكيد. ايه هيك يعني بيسهل عليه امور كثيره. طبعا عم تجرب، بس كمان في فنانين عم بتفوت. عم تجرب تفتش على حدا يدعمك؟ صراحه اجينا عروض، انا اجينا عروض من محمود السمان بمصر، بس صار المشاكل الثوره المصريه وما عدنا رحنا لهونيك يعني. طيب بالنسبه للاخراج، انت درست كمان الاخراج. اخراج هيدا الفيديو كليب بده يكون يعني مزبوط. انت رح تقوم باخراج هيدا الفيديو كليب. عم تفكر كمان انه بالاضافه للفن يعني يكون هالمجال له يعني وقت اكثر بحياتك؟ اكيد انا بنسق بيناتهم. بتلحق؟ بنسق بيناتهم. شو بدنا نعمل، ربنا معنا على كل شيء، بس يكون واحد ربه معه. ان شاء الله، ان شاء الله اكيد. طيب شو مشاريعك؟ شو مشاريعك الجديده يعني هلا؟ مشاريع جديده في فيلم احضره، في فيلم فيلم سينما؟ فيلم طويل؟ produced مع عمار بوجليل بالجزائر، وفيلم كمان عن بنت المدرسه، هي القصه كمان. قررنا نكتبها فيلم، وفي اسم مرشح بالوزاره الجزائريه لفيلمين روك و غير هذا الشيء. نحن نتمنى لك التوفيق. انا بدي اتشكر جدا مشاركتكم معنا. أكيد. على الجوهري، اهلا وسهلا فيك. وداني خداج، ان شاء الله كمان نتمنى لك التوفيق داني. نحن مشاهدينا طبعا ختام حلقه هذا اليوم مع انجي، واخر ملف من ملفاتنا لهذا اليوم المخصص للبيئه تحديدا.